سامر، يا سامر. ايه ماما، ايه امي، جيب لي شو اسمه من فوق الهاية اللي حد هديكي. وطبعا نحن هون مهمتنا نعرف شو اسمه هداك حد هديك بنت هديك.